السلام عليكم ورحمة الله. إخواني، نصائح لبعض الأخطاء اللي ممكن يوقع فيها مربو النحل أو بعض هواة النحل. الصناديق والإطارات أو الكادرات اللي راك مخزنهم مثلا وعندهم حوالي 6 أشهر أو حتى سنة وانت مخزنهم، ولما يحين وقت استعمالهم تروح مباشرة تستعملهم. هنا الخطأ الفادح. قبل ما تستعمل الصناديق والإطارات أو الكادرات لازم عليك تنقيهم مليح، تنظفهم حتى باش تقدر تستعملهم مرة أخرى، لأنه ممكن لو كان ما تنقيهمش ممكن هذا يأثر على النحل، لأنه تكون عالقة فيه بعض الحشرات وبعض الشوائب. هنا لازم تنقيهم وتغسلهم وتقابلهم للشميسة حتى ينشفوا مليح باش تقدر تستعملهم مرة أخرى. هذه ممكن يوقع فيها كثير من الناس، لأنه بعض الحشرات تربى في هذا اللوح، لأنه هذا حطب ولازم تنقيه مليح باش تعاود تستعمله، لأنه النحل بطبيعة الحال يحب النظافة ويحب الاعتناء به. لا تنسونا باشتراككم للقناة وإعجاب للفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.